فكر هيثوم ملك أرمينيا، وأرمينيا دويلة صغيرة نصرانية، فكر في التحالف مع التتار وكان مستعد على أن يتبعهم. فكما يريد منغو خان طبعا يريد أتباع. لماذا؟ أرمينيا دولة صغيرة أقل من 30 ألف كيلومتر مربع، ويعلم ملك أرمينيا أنه إذا لم يتحالف مع التتار فسيكون محصورا بين قوات التتار من جهة وبين قوات المسلمين من جهة، وليس له مجال للفرار. وإذا لم يقبل بالتبعية للتتار الآن فسيرغم عليها غدا، وساعتها سيفقد ملكه بلا ثمن. كل هذا دفع هيثوم ملك أرمينيا أن يذهب بنفسه لمقابلة منغو خان في قراقورم عاصمة المغول. طبعا منغو خان لما فشلت السفارة الفرنسية علموه أن طرق السياسة، وبدأ يتعلم الاعتماد على المظاهر والكلمات المنمقة، فأقام احتفالا كبيرا واستقبالا رسميا مهيبا لملك أرمينيا هيثوم. عامله الآن كملك ليس كتابع، لكن بنود الاتفاق التي تمت بينهما لا تصلح إلا بين سيد وتابع. فصارت الآن القوة العسكرية الأرمينية وهي ليست بشيء، صارت تابعة للتتار، هي لن تضيف شيئا. لكن لماذا يتواضع ملك التتار ويعقد معاهدة مع ملك أرمينيا؟ الهدف الناظر والمحلل سيعرف أنه سيستفيد من خبرة ملك أرمينيا في حرب المسلمين، وبالتالي يفتح باب العلاقات أيضا مع النصارى. وتحالف مع نصراني فيستطيع أن يتحالف مع نصارى آخرين قد يحتاجهم في المستقبل لأجل إسقاط المسلمين. إذن استعداد مادي واستعداد سياسي. ماذا فعل أيضا هولاكو من أجل أن ينتصر على المسلمين بإعداد خبيث غير عادي؟ بعد الفاصل إن شاء الله. أهلا بكم مع علمني التاريخ ومع قصة سقوط بغداد. رأينا كيف أن منغو خان ملك التتار بدأ يرتب الأمور لأجل إسقاط بغداد، وأوكل الأمر لأخيه هولاكو، فمهدوا الطريق من الصين إلى بغداد، ثم بدأوا يعقدوا تحالفات سياسية من أجل محاصرة المسلمين في بغداد. طبعا التتار ما خسروا شيء مطلقا في هذه المعاهدات، يوقعون معاهدات مع ملوك يصبحوا أتباع لهم، يوكلون إليهم القيام ببعض المهام، وبالمقابل لا يعطوهم أكثر من السماح لهم بالعيش في الأرض التي هم فيها، مع إعطائهم بعض الألقاب الفخرية: كبير مستشاري ملك التتار لشؤون غرب آسيا، الدولة الصديقة، العلاقات الحميمة بين يعني تعرفون التاريخ يعيد نفسه. هكذا عاد ملك أرمينيا هيثوم منتشيا بمعاهدته، فخورا بعلاقته الآن مع ملك التتار، وعاد معظما في شعبه لأنه استطاع بسياسته التي يسمونها حكيمة أن يجنب مملكته ويلات الحرب. كان أيضا من رغبات منغو خان ملك التتار أن يعقد تحالفات مع أمراء الممالك الصليبية. لا تنسون هذه الفترة كانت أيضا الهجوم الصليبي على فلسطين، وقاموا عدة ممالك، فكان لهم أكثر من مملكة في أنطاكيا، طرابلس، صيدا، حيفا، عكا، كل واحدة كانت مملكة نصرانية عليها ملك. فالمسلمين الآن بين الصليبيين وبين المغول من جهتين، فحاول أن يعقد اتفاقيات معهم، وبدأ يعني يوسط ملك أرمينيا الذي بدأ يقوم بدور السفير التتري في هذه المنطقة. فملك التتار وعد الأمراء الصليبيين في الشام، اسمعوا، وعدهم إذا حالفوه أن يعطيهم بيت المقدس هدية إذا اتفقوا معه. وكان بيت المقدس تم تحريره من قبل صلاح الدين، وبعدين تم تحريره مرة أخرى على يد الملك الصالح أيوب سنة 643 هجرية. هذا طبعا بعد أن كان سقط بيد الصليبيين سنة 626. على كل حال، فوعدهم أن يعطيهم بيت المقدس، وهو إلى الآن ما أعطى البيت المقدس. فكان منغو خان
وعد من، هكذا يقولون، كيف إسرائيل أعطت أو بريطانيا أعطت ما لا تملك لمن لا يستحق، كذلك وعد من لا يملك وهو ملك التتار إعطاء من لا يستحق وهم الصليبيين بيت المقدس، وهو لم يملكه بعد، والتاريخ يتكرر بحذافيره. لم يستجب ملوك التتار خوفا من لم يستجب ملوك النصارى خوفا من التتار، ما عدا واحد فقط اللي هو أمير أنطاكية أبو همند، الذي استحسن هذا الأمر وانضم فعلا إلى ملك التتار. لم يكتفي منغو خان بهذا، بل عقد معاهدات مع مملكة صغيرة هي مملكة الكرج النصرانية اللي حاليا في جورجيا. ومع أن تاريخ الكرج بالنسبة للتتار تاريخ أسود، لكن وتاريخهم مع المسلمين أيضا كان تاريخ أسود، ففضل نصارى الكرج التعاون مع عدوهم الجديد التتار ضد عدوهم القديم المسلمين. والأسوأ من هذا أنه استطاع أن يعقد معاهدات مع بعض أمراء المسلمين لضرب بلاد المسلمين. كان في مجموعة من الولايات الإسلامية المستقلة، كان كل واحد منهم لا يملك سوى بضعة كيلومترات، مدينة مثل حلب دولة، مدينة مثل حمص دولة، ما أتكلم عن الشام، أتكلم عن هذه المدينة. وكان كل واحد منهم يسمي نفسه أميرا أو يلقب نفسه بالألقاب الفاخرة، المعظم، الأشرف، العزيز، السعيد وغير ذلك. فوكل منغو خان أخاه هولاكو في عقد هذه الاتفاقيات المخزية، فجاء أمراء المسلمين الضعاف هؤلاء يسارعون في الحلف مع التتار الأقوياء. يقول الله عز وجل: فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. فجاء إلى هولاكو بدر الدين لؤلؤ أمير الموصل فتحالف مع التتار ضد المسلمين، وجاء سلطان السلاجقة، سلطانين للسلاجقة، كيكاوس الثاني وقلج أرسلان الرابع، فتحالف أيضا مع هولاكو. وكذا في كل مكان حساس، فشمال كانوا في أماكن حساسة جدا، شمال العراق الآن وجزء من تركيا، جنوب تركيا، هذا كله صار في يد التتار أو تحالف مع التتار. فحوصرت بغداد من الشمال، وخضع كذلك الناصر يوسف أمير حلب ودمشق. مع هذا ناصر يوسف حفيد الناصر يوسف صلاح الدين، اسمه على اسمه، شبيهه في الاسم واللقب، لكن لم يكن يشبهه في شيء من الأخلاق أو الروح، بل كان مهينا إلى درجة أن أرسل ابن العزيز ليكون مع جيش هولاكو في فتح أو في احتلال بغداد. وجاء الأشرف الأيوبي أمير حمص فقدم ولاء للزعيم التتري، وهكذا حتى المسلمين ساهموا في إسقاط بغداد، فكانت جاهزة للسقوط من كل اتجاه. هذه هي الاستعدادات المادية والاستعدادات السياسية. ولم يكتفي هولاكو بهذا، بل زاد عليه حتى يتأكد تماما أنه لا مجال إلا إسقاط بغداد. أحدثكم عن هذا الأمر الخطير وتطوراته في لقائنا القادم إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. تاريخي عرفني ديني فازداد طموحي ويقيني، وتنامى في قلبي حب وتسامت في النفس شجوني. علمني التاريخ مضائي، علمني التاريخ إبائي، علمني أن أرفض ظلما، أن أجعل في الله رجائي. تاريخي عرفني ديني فازداد طموحي ويقيني، وتنامى في قلبي حب وتسامت في النفس شجوني.